هم؟ تحب نشوف شكون اللي استدعاك؟ ان شاء الله. البلازما امامك، او شكون استدعاك؟ زينو، زينو، صلي على النبي الحبيب. صلى الله عليه وسلم. هاك. زينو، مالك؟ هي تعرف أنا نعرف، هي أنا وهي أنا وهي واحد، هي تعرف. الحمد لله يا رب. تعرف غاية. زينو، سامحني نطرح عليك هذا السؤال هذا، هل الدموع هذه دموع حسرة، دموع زعاف، دموع فرحة؟ لكن صدقني عندك زوجة، اللهم صل على النبي الحبيب. لا مداري تصارحني، مش عارف كيف ما صارحتنيش. حنا قلنا لها، حنا حلفناها باش ما تقول لك والو.